ليه الطيور بتبقى موجودة على سلك الكهرباء ومش بتتكهرب؟ هنعرف إجابة السؤال ده في الحلقة دي بإذن الله تعالى. أنا محمد خفاجي، ودي أول حلقة في برنامج ليه. زمان واحنا صغيرين كانت الإجابة اللي بنسمعها عن السؤال ده إنه العصفور أو الطائر ده رجله ما فيهاش دم، عشان كده مش بيتكهرب، أو رجله دي عبارة عن حتة خشب يعني، أو قطعة خشب، أو رجله دي عبارة عن قطعة خشب، فعشان كده هي غير موصلة للكهرباء. لكن الكلام ده غير صحيح بالمرة. لأنه الطائر ده عادي يعني يتكهرب عادي ويشوي كمان، وممكن تاكله بعد ما يتكهرب. عشان نعرف إجابة السؤال ده لازم نفهم الأول إمتى بيحصل إنه الطائر أو الإنسان يتكهرب. لو عندك كرة موجودة على سطح مستوي هتلاقي الكرة ثابتة ومش بتتحرك، أما لو حصل فرق في الارتفاع هتلاقي الكرة بدأت تتحرك. وكذلك انت لو موجود في مكان فيه زحمة وفي جنبك مكان فاضي هتلاقي نفسك تلقائي كده بتتحرك وتروح على المكان الفاضي. وكذلك برضو لو انت مثلا في فرق درجات الحرارة، لو انت مثلا جيت تحس انسان يكون سخن شوية وانت عندك نفس درجة حرارته وانت سخن زيه، فمش هتعرف ان هو سخن ولا مش سخن، لان انت عندك نفس درجة الحرارة، فما فيش انتقال حرارة هيحصل. لكن لو جه واحد اقل منه في درجات الحرارة وجا حسه هيحس بالحرارة اللي عنده. كذلك في الكهرباء، الكهرباء بتنتقل من الجهد الأعلى إلى الجهد الأقل، عشان كده الطائر هو موجود على سلك الكهرباء. لو موجود على سلك واحد مش هيتكهرب لأنه مفيش اختلاف في فرق الجهد. أما لو لمس سلك تاني مختلف عن السلك الأولاني في الجهد هتلاقي العصفور أو الطائر اتكهرب، أو لو لمس السلك مع الأرض هيتكهرب لأنه في فرق جهد، اختلاف في فرق الجهد، فهيؤدي إلى انتقال الكهرباء. والكهرباء هنا يعني الإلكترونات هتنتقل من الجسم، من الموصل، هتنتقل من الموصل الأعلى في فرق الجهد إلى الموصل الأقل في فرق الجهد. هل معنى كده إننا كبني آدمين لو مسكنا الكابل ده وتعلقنا بيه في الجو مش هنتكهرب؟ الإجابة أيوة، مش هنتكهرب إلا لو لمسنا الأرض أو لمسنا جسم تاني في فرق اختلاف ما بين الجهد ما بينه وما بين السلك ده. كده احنا يبقى فهمنا إجابة السؤال، مش عشان العصفور ده رجله ما فيهاش دم ولا حاجة، ولا إن رجله عبارة عن قطعة خشب. لو عايزين تعرفوا إجابة أسئلة تانية اكتبوها لنا في كومنت، وتابعوا البرنامج ليه على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.